السلام عليكم. اليوم جبنا واحد الوصفة اقتصادية وعزيزه على الكبير والصغير، هو الرايب ديال القرعة. عندنا 3 الكيسان ديال الحليب غبرة وراه كيجي لذيذ وواعر، وعندنا 7 الكيسان ديال الماء بارد من الروبيني 7. وراه اللي ما يبغيش كاع الحليب ديال الغبرة راه غادي يعجبو هذا الرايب ديال الغبرة. عندنا 7 الكيسان، وعندنا 2 ساشيات ديال ال vanille، عندنا كاس ديال دانون vanillé، وعندنا 2 كيسان ديال سنيده، الاول الثاني، والحلاوه على حسب الذوق. اللي بغى الحلاوة بزاف راه يدير كتر، اللي بغى قل راه يدير قل من السكر. هو في الحقيقة هاد 2 كيسان كيجيو في القياس زوينين، وهو كيجي لذيذ واخا كاع ما ديروش فيه السكر، كيجي لذيذ، كيجي زوين وبنين وزوين. هو يا العشاء زوين في اي وقت بغيتو تاكلوه زوين. كنزيدو 7 الكيسان ديال الماء طايب طايب بحال بغيتو ديروا اتاي. عرفتو هنا رانا حاطه كيسان سكر باردين، حيت ما كنجي من خويا داك الكاس طيشوط ليا يديا، كنعقب نهز الاخر اللي بارد. هذاك الشيء اللي ديروا حتى نتوما، حطوا البارد حداكم باش يسخن هذاك الكاس باش تعبروا تلقاو الاخر حداكم بارد. ايوا سيادنا راه التحراك، ايوا حركوا مزيان يد اللي راه وحركنا في الاول حتى تنسجموا كاع العناصر، يدير ديك الرغوه كتجي سيادنا بحال شي كاس ديال اتاي بالرزطو صحراوي. ايوا من بعد كنخويو في القراعي، كنديروا الدواز ونخويو في القراعي. هاني عمرت قرعه هزات ليا يطرو ونص، وها الاطرو الثاني هي 2 يطرو ونص، وكنلمطوهم مزيان بواحد الموينطه ولا يزار، وكنخليوهم ليلة كاملة حتى الغد ليه تنديروه في الثلاجة، ونصبروا عليه تاني في الثلاجة حتى مع العشية عاد كنجبدوه. ايوا سيادنا ملي نجبدوه راه برا، ها هو الرايب ديالنا تبارك الله صلى على النبي، خاطر ما مستي ما حتى حاجة، ياكلوا الكبير والصغير، يجي على مزيناتو. اللي بغى يديرو حتى في البيدو يديرو، غير دوبلو المقادير. لا دوبلتي المقادير غادي يعمر لك بيدو ديال 5 يطرو. دابا بحال دابا 2 يطرو ونص وغادي دوبلي المقادير غتولي عندك 5 يطرو. وبالصحه والراحة تاكلوه وتعاودوا ان شاء الله، غادي غتجربوه وغادي يعجبكم ما بقيتوش تحيدوا عليه. ها هو الرايب ديالنا تبارك الله، ها هو شتي كيف داير خاطر على مزينو، بالصحة والراحة. ها الحريشه ديالنا حتى هي، ودغما ليا ودغما ليكم، بصحتكم وبصحه وليداتكم، تاكلوه بالصحة والراحة ان شاء الله.